السلام عليكم. قبل يومين شاهدت مقطع على إحدى القنوات لابن ممثل معروف قام برحلة عبور جنسي واجتازها بنجاح، ونتمنى له جميعا إن شاء الله دوام الصحة والعافية والاستقرار. حقيقة لفت نظري أمرين: الأول كمية الحميمية التي بين الوالد وولده ومدى تقبله له واستعداده لدعمه في كلا الحالتين القديمة والجديدة. أقصد هنا عمق الحميمية العائلية وروابط الأسرة التي بدت ظاهرة في هذا المشهد. وبالمقابل استغربت من سلوك المذيع الذي كان كل همه من هذا اللقاء حقيقة تعزيز هذا الواقع ودفع المشاهد على أي حال ليتقبل هذا الوضع تحت ستار هذه الحالة. وكان عليه مهنيا أتكلم أن ينصف المشاهد ويحترمه ويوضح له على الأقل ما هي هذه الحالة بالذات وما أنواع التحول والعبور الجنسي الآخر. هذا إذا لم يسترسل ويوضح نقاط أخرى بدلا من تكرار الأسئلة 100,000 مرة وترك المشاهد بهذا الفراغ. طيب، تعالوا اليوم لنتعرف على ماهية حقيقة المتحولين جنسيا وما أنواعهم، وهل أصبحوا ظاهرة أم هم في طريقهم إلى ذلك، وما سر دعمهم عالميا، وما موقف الأديان والقوانين منهم، ونكشف ما وراء الستار. سنة 1930 كانت أول عملية تحول جنسي لرسام دنماركي اسمه إينار فاغنر. أجرى عدة عمليات باءت بعدها بالفشل وأدت إلى موته، وتحولت قصته إلى الفيلم المعروف ذا دانيش جيرل. طبعا هذا لا يعني عدم وجود أشخاص ثنائيي الهوية الجنسية أو المخنثين كما يطلق عليهم في العلم القديم. سنة 1949 صدر كتاب اسمه الجنس الآخر، الكثير منكم يعرفه، للكاتبة الفرنسية سيمون دي بوفوار. وقد جاء هذا الكتاب كردة فعل على حركة الاضطهاد العسكري والكنسي الذي مورس على النساء بشدة آنذاك، وجاء ليكرس لمبدأ التمرد على ملكية الجسد وهويته الحقيقية، وأحدث بذلك ثورة وضجة عالمية ليكون أكثر تأصيل ممنهج ومكتوب مؤثر في العصر الحديث. ثم توالت فلسفة الكتاب وتلته كثير من الأبحاث الداعمة بين الأطباء النفسيين والبيولوجيين، ليصبح القاعدة الأساسية اليوم لما يعرف بالتحول الجندري الناتج عن الدافع النفسي، أو الأساس السيكولوجي لما يعرف بالنوع الثالث العابر إلى محطة الجنس الثالث. ثم لحقه التحول الجنسي الداعي إلى الشذوذ والمثلية والدياثة وما إلى ذلك. سنة 1952 أتى إعلان أول حالة تحول جنسي في الديلي نيوز الأمريكية ليكسر العتبة الأولى عالميا نحو ما يعرف بتشريع التحول الجنسي أيا كانت دوافعه طبية أو نفسية أو شخصية. 1975 أي بعد 20 سنة تقريبا أعلنت الجمعيات الطبية والنفسية في أمريكا اعترافها رسميا بالجنس الثالث الذين هم المتحولون جسديا، كما أزالت تصنيف هذا المرض وتصنيف المثلية الجنسية من قائمة الاضطراب النفسية، ولحقتها بذلك منظمة الصحة العالمية لتعلن نفس هذا الإعلان سنة 1990. طبعا شهد مطلع الألفية الثانية فيما بعد اعترافا دستوريا وحقوقيا بحقوق النوع الثالث وحقوق الجنس الثالث، بدءا من السويد والدنمارك وهولندا وألمانيا، ثم تبعتها إيران والهند وباكستان ونيبال وتايلاند، لتكون المحطات الأولى في فرض هذه الظاهرة على العالم وجعلها واقعا ديموغرافيا حقيقيا. وأصبح لهم مسميات متعددة أخرى ومفاهيم وأبحاث تدرس في الكليات والمعاهد والجامعات بأنواعها. اليوم تشير الإحصائيات إلى أن معدل المواليد المخانيث، أي الذين لديهم مشاكل طبية أو معالم جنسية مبهمة، يصل ما بين 0.5% إلى 1.5%، بينما ترتفع أصوات المطالبين بالتحول الجنسي لأهداف غير الأهداف الطبية منها الشذوذ وغيره كما سيمر علينا إلى 7%. ومن هنا يتضح لنا الفارق الدقيق بين التحول الجنسي المشروع والتحول الجنسي غير المشروع الذي أشرنا له في بداية هذا المقطع، ألا وهو الحاجة الطبية. وإذن فأكثر من 80% من دعوات التحول الجنسي التي نشهدها اليوم ويعزز لها الإعلام والمنظمات المغرضة هي لأهداف أخرى غير مسألة العلاج الطبي لأولئك المرضى الحقيقيين.
إذن ماذا يعني مصطلح تحول جنسي أو عبور جنسي على إطلاقه؟ وما هي الأهداف الأخرى غير الأهداف الطبية التي نتكلم عنها؟ أولا، نحن نتكلم عن خلق مجتمع مشوه اجتماعيا وبصريا ومكابر للطبيعة الإنسانية. لن يعود هنالك هو وهي فقط، يجب أن يكون هنالك أجناس وأنواع أخرى حسب نظريات هؤلاء. هذا المجتمع متمرد على أول نظام في الكون، ألا وهو نظام الأسرة، لأن كل الحاصل الآن هو عبارة عن تجارب على الفئران المتطوعة لهذا النوع من التحول، وبالتالي فهو اختبار يجري عليهم الآن، ويعرف من خلاله مدى استجابتهم للتحول، مدى صمودهم، مراقبة وضعهم الصحي والاجتماعي، مدى قدرتهم على التكاثر والإنجاب. وإذن هو طغيان على قانون الطبيعة بالدرجة الأولى، كما نعيشه اليوم في أزمة كورونا نتيجة التمرد على قوانين الطبيعة إن صح القول. أيضا هذه الظاهرة تعني القدرة على التنكر وإخفاء الهوية بشكل يصعب اكتشافه حتى على الدول والحكومات. اليوم أكبر أو أصغر مجرم يمكنه سرقة بنك أو مشاركة في عملية إرهابية أو صفقة مخدرات أو عملية غسيل أموال كبيرة، ثم يختفي لفترة محدودة، ثم يهرب إلى بلد آخر، ثم يحصل على هوية جديدة بوضع مهاجر ولاجئ، ثم ينطلق لبلد مثل تايلاند وإيران ويجري عملية التحول الجنسي ويخرج علينا بهوية جديدة وبشكل جديد. ولهذا جاءت ردة الفعل التي يروج لها اليوم باستحداث آليات أكثر تمرداً لمواجهة أمثال هؤلاء، على سبيل المثال ما يعرف بالشفرة الرقمية أو زراعة الشريحة أو إلى آخره، معالجة الخطأ بخطأ أكبر، وهكذا. أنت الآن لا تحتاج في بلد مثل السويد والدنمارك لتعبر عن هويتك الجندرية أو نوعك الثالث وبدون فحوصات طبية حتى، سوى حصولك على جواز سفر، حتى لو لم تقم بتحويل جسدك، ليعرفك العالم فيما بعد بالهوية الجديدة. أكبر تجارة رائجة لتجارة الدعارة والمتاجرة بالأطفال من صغرهم وتحويلهم لمثليين وعمليات غسيل الأموال الدولية هي تجارة المثليين. 220% زادت إيرادات المواقع ونوادي الدعارة التي تستخدم أمثال هؤلاء. تخيل اليوم لم يعد من الصعب على أي جاسوس متحول تم اختطافه في سن صغير أو تم تحويله في سن كبير أن يرتبط بثري من الأثرياء أو أحد المشاهير أو السياسيين، أو يخترق البيوت أو المجتمعات ويفتضح أسرارهم وأسرار أعمالهم وحكوماتهم. كل ما عليه هو التحول لفاتنة مثلية وتحقيق الهدف الذي تم تجنيده من أجله. برادلي مانينغ الجاسوس الأمريكي المزدوج حكم عليه بالسجن 35 عاما سنة 2010 لتسريبه أسرارا حكومية أمريكية لموقع ويكيليكس، وتم تخفيض المحكومية وقتها إلى 7 سنوات بأمر من أوباما بحجة أن هويته الجنسية كان لها تأثير كبير على صحته العقلية. والظاهر أن الادعاء العام وقتها لم يكن قويا كفاية ليدفع بأن اضطراب الهوية الجنسية ليس مرضا نفسيا كما ادعت ذلك منظمة الصحة العالمية. نفس الشخص يخرج علينا اليوم في سنة 2020 ليعلن للعالم ترشحه لمجلس الشيوخ الأمريكي باسم آخر هو تشيلسي العابرة جنسيا، وعندما افتضح أمره قام بإعلان شخصيته الجديدة. كذلك من مخاطر هذا التحول الجنسي أصبح بإمكان الشخص التهرب من الواجبات الوظيفية أو العسكرية كخدمة الجيش أو الحصول على كسب أو نفع معين من خلال الوظائف والعمل ما بين الذكر والأنثى، أو الحصول على كسب من خلال الاستفادة من الميراث وما إلى ذلك. إذا نستطيع القول بأن التحول الجنسي بعمومه وبهذا الانفتاح والدعم اللامتناهي ليس سوى دعوة إلى اختلال المراكز القانونية وانعدام هدف وكفاءة الزواج، لأنه سيصبح ما بين لواط وسحاق كما بينا، والتمرد على نمطية الأسرة ومحاربة الأطفال والأمومة واعتبارهم أشياء مادية بحتة. كذلك التمرد على قيم ومبادئ الفطرة والمجتمعات من خلال نشر الشذوذ والتفسخ والدياثة والاختلاط وعدم الأمان الاجتماعي بالنسبة للنساء. أيضا اختلاط المفاهيم وضياع الهوية من خلال هذا المسخ في الحيض، الحمل، النفقة، القوامة، الميراث، أداء الشهادة وغير ذلك مما قدمنا له. أخيرا فإنه يعرض المجتمعات للآفات والأزمات والأمراض نتيجة هذا الطغيان المغطى بالاكتشافات العلمية والمشابه لحالات الاستنساخ الفاشلة والتلاعب الجيني والفيروسي مثل كورونا وغيره. هم حقيقة عرفوا كيف يقوموا بتمويل أبحاثهم وتجاربهم من خلال هذا الوقود الموجود في المجتمعات الذي هو عبارة عن الشخصيات
المضطربة التي تعاني من الانفصام وتعاني من الأمراض النفسية المعقدة الناتجة عن التدليل الزايد في طفولتها أو التربية الخاطئة وغياب الأبوين أو الأزمات النفسية الحادة الناتجة من ضغوط الحياة، وجعلوا ذلك غطاء لأبحاثهم وتجاربهم الخاصة. وهنا يجب علينا أن نتنبه، نحن بهذا الكلام لا نصادر أبدا حق أي شخص في أن يصحح هويته وانتماءه الجنسي الحقيقي، وموقف الأديان والقوانين قاطبة واضحة تمام الوضوح، ولا أي عرقلة كما يدعي الإعلام والمنظمات الكاذبة التي تدعي مناصرتهم والدفاع عنهم، خصوصا عندما تكون الحالة مقيمة طبيا ونفسيا بالشكل الصحيح ولو في عمر متأخر، وهناك حاجة حقيقية لإجراء هذا التغيير، وتكون قد استنفدت مثلا كافة الجلسات العلاجية النفسية والطبية التي تبعد الشك وتفرق ما بين اضطراب الشخصية واضطراب الهوية الجنسية وما لو كانت أزمة نفسية أو نكسة عارضة وخلافه. فهنا لا خلاف لا في الأديان ولا في القوانين على إباحة مثل هذه الأمور وعدم تجريمها أو محاربتها كما يروج له الإعلام، لأن القاعدة أن الضرر يزال. ويجب على المجتمعات، وإن كنت أعلم أن هذا الكلام عليه تحفظ، أن تتقبلهم بوضعهم الجديد وتحتويهم، لأنهم جزء لا يتجزأ منه وليسوا عارا عليه، مثلهم مثل باقي الطفرات المرضية الأخرى ككثرة الأصابع ومشقوقة الفم وما إلى ذلك، بالإضافة إلى البعد الاجتماعي المعروف. أما المسوخ المتمردين على قانون الطبيعة نفسيا وبيولوجيا بحجة الحرية الشخصية في الجسد، وما يعرف بالنوع الثالث الذي يسعى في أحد أشكاله ليكون الجنس الثالث دون حاجة طبية ونفسية حقيقية، فيعتبر إقدامهم على مثل هذا العمل ودعمهم ومسايرتهم والاعتراف بهم انتحار للبشرية جمعاء. وهم وإن كانوا عاقبوا أنفسهم بهذا العذاب بالدرجة الأولى ثم عوقبوا من المجتمع أيضا، كذلك هم في نظر القانون مجرمون، لأنهم اعتدوا على أجسادهم، فالجسد ليس حقا للمرء أن يتصرف به ويعذبه، كما هو الحال في الانتحار والمخدرات والمتاجرة بالأعضاء وخلافه. وتزيد خطورتهم عندما يتم ضبطهم بجرائم أخرى مصاحبة كالتجسس والاحتيال والدعارة والشذوذ الجنسي وما إلى ذلك، ويشترك في المسؤولية الجنائية معهم كل من مارس عليهم هذه الجريمة وقام بتعذيبهم، بدءا من الطبيب وانتهاء بالصحفي والإعلامي والحقوقي الذي يدافع عنهم ويروج لأفكارهم ومعتقداتهم، لأن القاعدة أن الجزاء من جنس العمل. أما دعوات النوع الثالث والذي من أحد أشكاله المخانيث ومتحولو الجنس الثالث والمتمترسين بشعارات المنظمات ذات الأجندات التي تدعي حماية حقوقهم، فنحن نقول لهذا الصوت الشاذ في المجتمع: إن كان دعمكم للطغيان والتمرد اللا أخلاقي وانتهاك قانون الأسرة الطبيعي، فأنتم بذلك تشرعون لنهاية العالم، وما أزمة كورونا عنا ببعيد. إذن ماذا تقول قاعدة اليوم؟ الأسرة هي الخلية الطبيعية والأساسية في المجتمع، ولها حق التمتع بحماية المجتمع والدولة. أسعد بانتقاداتكم واقتراحاتكم من خلال التعليق على هذا المقطع، والسلام عليكم.